السلام عليكم، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ اشتقنا لكم. اليوم عندنا تحدي حلو جديد. التحدي تبعنا ترفيه وتعليمي. بدنا نلعب لعبة صغيرة نشوف مين بيفوز، أنا أو سيف. أنا الحكم. أنا بدي أرسم مربعات ودوائر عشان نلعب تحدي. نلعب هلا خلصت رسم المربعات والدوائر. المربعات فيهم أرقام، بدنا نتعلم كلمات جديدة إنجليزي. مين بده يبلش؟ أنا. طيب بلش من الصعب. أنا بدي أبلش أحسب. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوق لاين امشي على الخط. رن اركض. طب هوب اقفز على رجل واحدة. هلا بدك تمشي وتحط ايديك على الرسمة. جاب نط. رن اركض. جريد جوب، عمل جيد. كم دقيقة أخذ يوسف؟ 4 دقايق. أنا راح أفوز عليه. بلش من ستارت. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوق لاين امشي على الخط. هوب اقفز على رجل واحدة. رن اركض. امشي وامسك الشكل. جنب اركض. جريت جوب، عمل جيد. كم دقيقة أخذ سيف؟ أنا فزت بالتحدي كله وهي طبق من ماما. بدك تلعبني فيه؟ لا، هي احنا عشان اخوان راح العبك